صبحتوا المتابعين لاباس بخير مزيانين؟ اش كصبحتوا مزيانين بخير؟ صبحت صباح نضت بكري. اش عندكم كتخافوا؟ واش اش شايف ليلسات هنايا يخافوا مني؟ تقول اش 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 يلا تخافوا مني زعما غناكلكم انا. يلا كل الزرع، كل كل صحتكم. يلا ما تخافوا والو. المتابعين باقا يلا 7 صباح وفيقت، يما باقا مندوده شوية. شوفوا الشميشه كيف صبحات، سبحان الله العظيم. انتم شوفوا الاجواء، والله الا 7 صباح تبارك الله ضربه شميشه سخونة تبارك الله. الله كتشراق دابا 7 صباح كيكون باقي الحال في المدينة. الله الا تشوفوا الصلاة النبي شنو خصك الشعر كباس تبارك الله. شوف اختي سبحان الله العظيم، رب الحول كيقول الله يكون فيكون، ماشي تا شهيوار كامل تبارك الله، كباقي زراق صغير دابا تبارك الله سنبال. الله خصك تاكا تاكا، ها حماره مسكينه مربوطة عند الوالدة تما. شنو خصك تاكا؟ الوالدة بقات كذا، بقات كتصيب تما شوية عند الشعير هيدايا كنحيدو باش تخليه للحماره ياكل. سبحان الله ديك المرة ماشي بزاف عاد كانت الدنيا زرقاء، الصلاة على النبي وواحد الاجواء، ولكن دا سبحان الله العظيم. عيش ميشه في الصباح كيفاش كتصبح الطير، سمعوا الطير. الله الا العصافير. نتوما خوتي الشعير تشوف باقي شي سبيله كاينه زعما الزرع قدامه، كلشي قدامه، وانتينا عينك في وحده اخرى. هذا الشعير المتابعين كنا كما دابا كباس، كنا كنقطعوه كنفوروه، ها هو شتا ساعة تنقوروه نغليه معاكم. قر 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 قر، الإمامة جات حالة بتقرقي. سمعوا اخوتي الله الا حالة بتقرقر. دابا بغيت نصوركم مع الجو الصباح. هذا الصباح اللولي صبحنا في الجبل. ها انتم الخوت الصباح كنصبح بقى يعني قرقر قر. سمعوا لي ماما، سمعوا. كيقول لك المتابعين ملي كتجي لي ماما كتجيب المنديل في حزامه، صافي ملي كتبقى تقرقر لي ماما كتجي الصيفية صافي. الله العظيم كتجي لي ماما صافي كتجي الصيفية. قرقر قر قرقر. العصافير كيصبحوا في الصباح واحد الاجواء عندهم واعرة. انا قطعت شوية الشعر عاود بغيت نصور الله المتابعين. الله سبحانه وتعالى صافي كليتو الزراع بصحتكم، بصحة الربيع. سبحان الله الوالدة كنت نقول له الوالدة ملي نمشي مسافرة سقيه لي وتهلا فيه. السطيل هذا معلق هنا، تشوفوا الصلاة على النبي كيفاش عاطي المنظر. وحي حتى هو هذا، ها هو هاي معدل ليا الصلاة على النبي بقات كتلقح واخا مسكينه جلست شي شوية. بحال المنظر مزيون الصراحة. كاين ساعات نزيد نسقيهم مزيان تهلا فيهم. انا صراحة كنحماق على الربيع، شي حاجة اسمها الربيع مزيونه. نصوركم من هنا عاود باقي شوية د الربيع شتا الصلاة على النبي. قر قر قر، سمعوا النار. لقيت الماء يسخنوا مع يما باقا مندوده مسكينه. قلت لها ارتاح الحضومه ديالها شوية، يتي بتوامر الكحله وما غلبتي والو. وانا يا نوت هي هذيك ضربتني فيقه في 7 الصباح دائما. لقيت الميمات يسخنوا في البرمة، يسخنوا نتوضاو ونصليو. الوالدة كنوض بكري مع ديك 6 وانا ما فطنتش هاد الصباح زعما نصلي، باقا ما نصلي الصراحة، باقا على 7. دابا يسخنوا الماء. هذا الكانون اخوتي بنبدلها لواحد البلاصة حيت تهرست لي من هنا وتهرست شوية من هنا. دابا جبرتوني ما نبدلها لواحد البلاصة اخرى، الساعات نبنيها معاكم ان شاء الله. يسخنوا مزيان، النار نشعلوها مالا مخيرة. انا صراحة ملي كنكون هنا كيعجبني شحال النار، احسن ما نبقى نسخن الماء فوق البوطه وداكشي. دابا ان شاء الله يا ربي نخليهم يسخنوا، نقيو الفطور ونفطروا، والنهوار ديالنا غنكوزو معاكم ان شاء الله يا ربي بحول الله. متابعين صباح الخير ايما، قول متابعين صباح الخير. لاباس الحمد لله. سخنت الخبيزه. سخنت الخبيزه الحمد لله. صباح القويل المتابعين، تبارك الله يا ربي دوخ على الصباح. غنفطروا عانا في الزنقة يا خايمه. وحنا يا المتابعين وجدنا القهوة وعندنا الفقيقصات، الخبيزه سخنت يما، قطع الخبيزه عشي طريفه الزويات، لقيت الحريشه انايا، هي الحريشه واش نفطروها في الزنقة. واحد الجلسة يما هنايا، اي واحد الجلسة هنايا كتسوى المنايل والله العظيم. لقينا الحصيرة ونبقاو نجلسوا. يا متابعين قول متابعين صباح الخير محمد ياسين. دار معاهم قول لهم كي صبحتوا. يلا صبحت معاهم طبعا. فهذا فطر الحبيب انا قلت له هانيا بخير. يلا دار انا وقف. الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد. وما يبغيوا عندنا الحرشه محمد ياسين، كتعجبك الحرشه يا صافي يا اما كيف القهوة باش نفطروا ان شاء الله يا ربي. المتابعين تشوفوا الاجواء مزيونه، الجلسة مزيونه، انا نود زعما وصورتكم الطبيعة وشعلت النار يما، وشعلت النار دائما يما سبحان الله كضربني الفيقه في 7 الصباح دائما دائما. تشوفوا المنظر. اسمع لي ماما، اسمع ملي كتجي يما، لا ماشي اللي كيقول لها كتجي المنديل في حزامه، المنديل في حزامه اللي كتجي لي بابا كتجي المنديل في حزامه. والله العظيم المتابعين ديالي لا تبارك الله صبحت بالتقرقير محمد ياسين، طبيعة مزيونه، الصلاة على النبي. شوفوا المنظر شحال مزيون كيحمق تبارك الله، وحال الجلسة وجي الموت والله الا واعر المنظر تبارك الله كيفاش عامل. ولكن الصيف قاد قبز دابا صافي، الناس يصيفوا، اللي عنده العديسه اللي عنده الشعير هذا قباح. وقل قل ملي كيكون برا كيفاش، ملي كيكون برا كيفاش كيكون، ملي كيدخل داخل كيفاش كيرجع. من هو برا يكون عبد الكريم، عبد الكريم ما يدخل داخل يرجع عبد العزيز، يرجع عبد العزيز. الصيمه كيكون برا كيعزاز، وما كيكون داخل كيكون عبد الكريم. عبد العزيز. دابا المتابعين ديالي من بعد ما فطرنا ودابا خرجت القشوع غنخش نسلم. دابا نتوما عارفين كيعجبكم الجبل، تبعوا معايا الروتين في الجبل كما هو. دابا ان شاء الله يا ربي ما نغسل القشوع وصافي ونعملوا الغديوه والنهيوار ديالنا هي هذه. اي حاجة غنبارطاجيها معاكم اللي في الاستطاعة ديالي. حما ياسين قيلم هيدا، قيلم صباح الخير عليكم. صباح الخير عليكم. قول لهم حنا فطرنا ودابا ما نغسلوا القشوعه وما نقيو الغدا. حنا فطرنا حنا باقي بغدا صافي. المتابعين تبعوا معنا ان شاء الله النهار ديالنا كما هو غنبارطاجي معكم. يا كيعجبكم الجبل غنبارطاجيكم اي حاجة، واخا عملتها وعاودتها ونعمل معكم اي حاجة اللي كف الاستطاعة ديالي. نتوما تبعونا بالصيمه والتعليق ديالكم، وتحياتي لكم. تبعوني المتابعين ديالي. دابا القشوع عملتهم هنا تحت اللقمة باش نغسلهم ان شاء الله يا ربي، حيت الكوزينة ما عندنا شي مصلوحه، عندنا واحد الكويزنه لداخل عين نورنيه صغيرة فيها على البوطه والقشوشي منزلين عليها، ما عندنا لا لابابو ولا حتى حاجة. يعني الجبل ماشي بحال المدينة، كتمشي لابابو كتلاقى الماء هدايا وتغسل القشوع هنايا والو، كتخرج من الزنقة وتعمر القوب الماء وصافي. المتابعين كتفتح الماء في اللابابو وتغسل هنايا صافي، تعمر قبيب الماء وتغسل المعناد برا حسب نتوما عارفين الخد ديالي الجبل هذا الحالة ديالو. ايوا صافي قلت غنبارطاجي النهار ديالي مع المتابعين ديالي. ديروا لنا j'aime وديروا لنا ال partage تاع المتابعين ديالي كاملين. شوفوا المتابعين ديالي راكم عزازين عليا، وانتم المراية ديالي، انتم المتابعين ديالي، انتم خوتي، انتم عائلتي، انتم كلشي، حيت كتبعوني الفيديوهات، تفرجوا الفيديوهات، كتعاونوا معايا في الفيديوهات ديالي، بارطاجيوهم، كنشكركم. الناس كما كيقولوا لي واحد النهار قالوا لي كنقول داخل الوطن وخارج الوطن، داخل الوطن وخارج الوطن، خارج الوطن هي مساكن على برا، واللي داخل هما اللي في المغرب. ايوا وحنا خوت الحمد لله ملي الاسلام فين ما كانوا المسلمين ديالنا فين ما كانوا، خوتنا الجزائريين اللي كيتبعونا والسعوديين والجزائر وشني اسم يا ربي التونسيين، وخوتنا فين ما كانوا العرب من طنجة حتى للقويره. ايوا صافي اختار مع هادشي المتابعين دعوه ندعي معكم الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. وبارح عاد جيت من الصفار مهلوكه هيدا قلت نغسل لهم معنات الوالدة، قالت لي انا ما نغسل ما بنتي، قلت لها خليني نغسل انايا نهار انتي ونهار انايا، والانسان يتعاون والدنيا فايته واخرها الموت الخوت. وكملوا معايا الفيديو حتى الاخير خفيف وظريف. عندنا القشوع وقيتهم هنا في الزنقة الصراحة، وانا ما غنسخاش دابا ندخل والله. غسلتهم هنا لقيتهم يتشمشوا شميشه تبارك الله، شميشه. حكيت شي سوينيات هيدا اتاي، شي واحد البريد اتاي، النجره القويمله حكيتهم، اخرين لقيتهم في الشبكة، والمعالق لقيتهم في البوينوات كيسان. صافي خليتهم هنا يتشمشوا في الشميشه مع راسهم، ساعات ندخلهم من داخل ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي جبرتونا دابا. الوالدة مسكينه بقات شوية دحال الحول، بقات شوية ذا الحول. جبت البارح انايا في يدي من باب تازه، البارح جبت شوية من باب تازه في يدي ديال اللبن، جبت شوية جد اللبين واحد ماشي واقيلا جد اليطرو، جد اليطرو. انا كنت خصني البيدونه حيت الوالدة كان عارفه كيحماق على اللبن، دابا كنت بنجيب البيدونه، ولكن ملي قال لي 30 درهم ما كانش يبقى لي الصرف هيتايا، جبت غير جد اليطرو وشي حاجة. ودابا قالت الوالدة قالت شي حاجة شيشة هذيك كتعجبها الصراحة باللبن، وباش نخلطوها ان شاء الله نتغداو بها اليوم. هي باقا من العيد ملسه، باقا نقيقيه الصراحة. ها انتم الخوت ديالي كنت جيرتها في العيد باقا ملسه. اذا مسكينه عندها عزيز خلطاتو. ها انتم اخوتي تشيشه وطيبات اللبين. دابا باش نجيب الزليفه تنقيها في الزليفه، غنبردو بها شوية الصلاة على النبي كاينه القيله. ها انتم الخوت ديالي الشمال ما كنعرفش نهز به، كنهراق. درت الزليفه هنا في السوينيه نبردو بالصراحه. وانا يما كان عارفه مسكينه والله الا ما كرهتش كنت نجيب لا لاطا 5 يطرو، كنت مشيت في طنجه عند سيد الجبيليه كيجيبوه، قلت ما جاو ما جبرتوشي حتى جبتو من باب تازه. انا نغرف ونجلسو ناكلوها برا دابا مع السخينيه وهذه نقول حصيره تحت القيمة ديالنا. تبعوني لبرا ان شاء الله. عندي اللي عاود خرجنا لهنا للطبيله، هنا حسن يما من داخل، محمد ياسين معانا ويما وانا ثلاثة بينا. عبد الحكيم خي ما كاينش صافي. ما كيف جات جا مزيون التشيشه انتينا وجدتها الله يعطيك الصحة. وجدنا معاهم الفطور دابا الغدا يما، الغديو ديالنا في الصيد. ودابا في بكري يما، دابا الوحدة يما الله الا الوحدة. جات غدا تاع جوج وثلاثة. ايوا حنايا نجوعوا عاوم هنا في العشية نقوم ندعاو. ايوا محمد ياسين، عاو محمد ياسين معانا تا هو. ايوا حال الجلسة يا المتابعين ما نقولكمش حق الله العظيم لا حسن من ديك الحيوط ديال المدينة. ايوا حال الجلسة المتابعين ما نقولكمش، تجوا جلسوا معنا مرحبا بكم، اللي بغى يجي عندنا والله العظيم المتابعين جالسين. وحال الجلسة فيها 100 وحده في بالمدينة. مع شحال من الجلسة في المدينة الجلسة هذه فيها. دابا انا يا خوتي ما تدوش عليا بهذا جيت البارح قالت عليا الكسوة الوالدة باش ما يقوليش المتابعين ديالي انت الصور في الديوان عبال الكسوة هذه، حيت الماليطه ديالي باقا لي في الدلم. حتى الغدا ان شاء الله يا ربي نطلعوا للسوق ونجيب الماليطه ديالي فيها الحويجات ديالي جبتهم، ما قدرتش نهبط البارح انتم شفتوا كلشي. ايوا هي هذه خليتها قلت حتى الغدا ان شاء الله مشات يما للسوق ولا انايا نهبطوها ان شاء الله يا ربي. والفيديو ديالنا هو هذا، نتمنى يعجبكم، خفيف وظريف في البادية، اي حاجة نبارطاجوها معكم، كلشي خيرو في دارو. وانتم دعمونا ب j'aime والتعليق ديالكم زيونين الا عجبكم فيديوهات هنايا، تبعونا كاملين. طعم زهاق. شوفوا المتابعين الحماق. الله يعطيك الصحة الوالدة، الله يخليك لنا فوق راسنا يا ربي. الوالدة وجداتو مسكينه حلحل الله يلا ساعة الوالدة ما يمشوا للسوق، كون انا هذيك نجيبوا شي بويدينه ديال اللبن يكون طرية مزيانه ان شاء الله، بقاو ما ينشتاوها. ديالنا ماشي نقول لكم السلام عليكم، النهار ديالنا خفيف وظريف، j'aime وال partage والتعاليق المزيونين. انا باش نشوفكم واش باش طلعوا لنا الفيديوهات في الجبل ولا لا. حنا ملي كنقنطوا في الجبل كنمشيو للمدينة عاون نصوركم شوية تما، وملي كنجيو لهنا خوتي وكنبغيو نوعوكم في الفيديوهات باش ما يكونش بحال يعني كيكون مختلفين شي شوية على بعضهم. اما الشغل ديال الجبل هو هذا، غسل القشوع، خمل، شطه، بقي الغداء، صبان، عجن، كل نهار والنهار ديالو عنقيكم. كان عندي هيدا شي حاجة شي شهيوه عاون وجده معكم ان شاء الله. عاود تا الانسان يطلع للسوق يتسخر ويجيب هيدا لك اي حاجة نوجدها معكم. وبسلام عليكم وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.